السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا النهاردة معانا صلصة الطماطم، معانا الفلفل الرومي، ومعانا الطماطم اللي احنا سلقناها. هنحطهم في الخلاط ونضربها انها كويس جدا جدا. وبعدين حطينا في قاع الحله من تحت يجي مج ميه، وحطينا عليها الطماطم اتسلقت. لو انت عندك بنجر بتحط واحد نص بنجرايه، ما عندكيش خلاص مفيش مشكله. ما بتسلقيش الفلفل الرومي مع الطماطم، بتخليه لوحده، بتضربيه في الخلاط زي ما حضرتك شايفه كده. ولو انت عايزه تحطي فلفل شطه احمر بتحطي فلفل شطه احمر. انما لو سلقتيه في قلب الطماطم بيصفر الطماطم، بيخليها صفرة. انما تضربيه وهو فريش بره كده بيتنيه احمر وجميل. وبعد كده بتصفيها بالمصفى زي ما انت شايفه كده بالظبط. حطينا عليها الفلفل وكل حاجه. كده احنا حطيناها هيك على البوتاجاز. طبعا انا هقول لكم على التكه اللي انا عملتها. كل كيلو بتحطي له معلقه ممسوحه سكر ونص معلقه ملح. يبقى احنا حطينا كده نص معلقه ملح ممسوحه، وحطيت لها السكر. ليه؟ عشان هي لو قعدت معاكي فتره في الفريزر مثلا تتنها حلوه، ما غير طعمها، ما يتغيرش خالص. وكده حبايبي اهو الشكل بتاعها والقوام اهو. اول ما توصل معاكي القوام دوت، بسم الله ما شاء الله، المكرونه، المحشي، الخضار اللي انت هتطبخيه، واتيفر اي حاجه اللي انت هتعمليها هي بسم الله ما شاء الله، حاجه جميله جميله، احسن من صلصه الدكانه، احسن ما تجيبيها من السوبر ماركت. كده بقى سبتكم في حفظ الله ورعايته. سبسكرايب ولايك وشير. مطبخ ام محمود. سبتكم في حفظ الله ورعايته وامانته.